السلام عليكم اخواتي الزلف الاول. اليوم ندير لكم حلوة جافة، ان شاء الله تعجبكم. نديروها بهاد ال rouleau، نديرو الديكور من فوق يجي بهاد الطابع. ان شاء الله تعجبكم الطريقة. عندي المقادير كي تخمر ال gâteau ال rouleau غايني وقتي تسكن هكا. ان شاء الله هاك تعجب. سعر 250 غرام المارغرين، 3 ملالين البيرنات تاين الزيت، paquet la levure، سعر 4 غنجاوين، 5 غنجاوين، سمح لي، 5 غنجاوين ال flan، البيرن مايزينا، سنة غنجاوين sucre glace خاطر ال flan يني زيت، شطوح نزيت القارص غير شطون القارص وحيد la vanille. نعاودو بالعربية. سعر عندي 250 غرام مارغرين، عندي كاس تاع مايزينا، 5 مغارف كبار تاع ال flan، عندي 2 مغارف كبار تاع سكر، عندي كاس اتاي تاع الزيت، كيس خميره كيميائية، وع zeste تاع ال citron. نديرو عندي الفرينة bien sûr، هاي الفرينة تاعي. نجمعوا العجين. انا puisque راني بيد وحده نصور بيد وحده. نلموا العجينة ومن بعد نوليو نشوفوا كيفاش نكملها. voilà les filles كيفاش جات la pâte تاعي، جات هايلة هاد كاوكاو. voilà j'ai étalé la pâte هكذا، شوفوا على تكون شوية غليظة. دوكا نديروها بهاد هاد ال rouleau. شوفوا كيفاش جا الديكور تاعو. voilà دوكا نقطع بهادي. شوفوا هادي عندي يكون عنده الديكور من الفوق، تجي الحبة شابه. شوفوا وليت سمحمتي سيو نفوس هذا نمشي دفا يمكن تكمل غا كاين يا اما رفاكا غتسوا. من بعد نقول تولي la confiture كان يسعد سفلى غتديكورا هكا les zigzags ال chocolat هذايا هي سعد وني فاني يخدم sucre glace وني فغان. voilà نكذا تسوا غتكولي ومن بعد تولي طبق تقديم. بلا البنات لهادوك les sablés كيفاش جاو الرسم، هذيك الرشمه من فوق جاو روعه. شبحتهم هكذا بخطوط تاع شوكولا. اذا حبيتو ديروا les boules argentées داخل شوية noix de coco كيما تحبوا. voilà ان شاء الله تعجبكم الوصفة تاعي. الى اللقاء في الوصفة القادمة ان شاء الله.